बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नज़ला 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 खलक़ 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 सदक़ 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 यदक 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 बलग़ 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 तबअ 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 जअल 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 फअल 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 नवर नज़र नवर नज़र ذكر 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 كسب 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 إبلي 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 رسل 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 صحف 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 ثلث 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 سدس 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 حرم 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 ربع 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 حمد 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 خطف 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 مالكي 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 تزيدي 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 تجد تجد جلج يلج قتل قتل سئل سئل قرئ قرئ قمري قمري كبر كبار حشر حشر أحدا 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 مرضا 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 عملا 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 هدى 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 طوى طوى قرآن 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 مسد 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 ثمان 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 سخط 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 غلال ضلال فئة فئة عنق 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 نفر نفر صمد صمد غضب غضب لعب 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 أذن أذن كتب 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 درجة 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 قردة إرادة قردة إرادة علقة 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 سفرة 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 شجرة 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 قطرة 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 قطرة